ماريا. ماريا. حياكم الله بالقناة. عندنا اليوم BMW تشتكي من تقطيعة، هي تمشي وفيها صوت، واليوم راح نبين لكم بالفيديو طريقة فحص تهريب الهواء، خاصة السيارات التيربو. جدا ضروري انه يكون فيها تهريب الهواء تقريبا صفر، عشان السيارة ما تعاني من اي تفتفة او تقطيع او مشكلة او زيادة في استهلاك البترول او ضعف في العزم. تابعوا معنا الفيديو. يوم فحصنا السيارة احنا جاتنا كودات. طبعا انت ركز مع الايرماس بوسيبيليتي، ايرماس 2 هاي. مختصر الكلام يعني في تهريب هواء، والتيربو قاعد يحس انه في ليك في السيستم، ف راح نفحص احنا تهريب الهواء، راح نشوف وراح نقول لكم ان شاء الله الخطوات. طبعا بنفحصها عن طريق الجهاز اللي هو كاشف الدخان. راح نوصل للجهاز الحين من اصابع البطارية، يعني 1 زائد 2 ناقص. ننتظر الجهاز لين ما يحبس ضغط ويعطينا الدخان. مثل ما شايفين الدخان الحين قاعد يطلع. راح اوصله في اقرب مكان لي في الهوزات عشان اشوف من وين قاعد يطلع التهريب عندي. حاليا شبكته انا هنا، شوفوا معي. فكينا الهوز هذا تمام وقاعدين نحط. شايفين بدأ التهريب، الدخان واضح الحين. شوف هذا مكان الحساس، قد يكون عندك نفس البيب هذا لأنه بلاستيك، ومع الحر يتعب في السيارات هذه البي ام وهالسيارات. فشوف كيف عندك هنا في تهريب. فمبدئيا راح نفتح الحساس ونشوف شو المشكلة، ونشوف شو الهوز اللي محتاج تبديل. هذا الهوز عقب ما طلعناه مثل ملاحظين مكان الحساس هنا في تهريب. هم هذا مكان الخرطوم شوف كيف هنا ناشف متكسر، فما ينفع. هالهوز لازم بالكامل يتبدل. لكن راح نفتح هذه الحين بعد نتأكد. شوف اصلا ما طلعناه شوف كيف صاير ناشف وتعبان اصلا، خلاص ما في فايدة. هذا الهوز باي باي، نجيب لازم واحد ثاني بداله، ما ينفع هذا الهوز. هذا الهوز الجديد تمام. طبعا يجيك اصلا كامل مع الحساس. وشوف يعني ما في داعي اتكلم، يعني واضح الفرق. والقديم كيف تعبان متاكل. هذا اصلا بلتين راكب، هذا من الحر شكله خلاص تكسر وصار تعبان اصلا اوريدي ناشف. فراح نبدل الهوز ان شاء الله، وراح نركبه ثاني مرة، وراح نسوي كيف دخان ثاني مرة لحد لا ما خلصنا الشغل ونتأكد انه ما في تهريب. عقب نعطي السيارة تيست درايف ونشوف شنو هي المشكلة. الحين طبعا ركبنا القطعة الجديدة هنا، طبعا ضغطناها ما هربت، امورها طيبة. مسوي لها تيست درايف الحين وان شاء الله الامور بتكون 100%. الحين نفتح ثاني مرة نمسح الاعطال تمام، وبعدها نسوي تيست درايف حق السيارة ونجرب ترجع الكودات وشلون يقول معنا ماشي السيارة. نجرب السيارة ان شاء الله نشوف وش يصير. طبعا سوق السيارة على شكل متنوع، خفيف، سرع شوي، دوس شوي، خفف، امش. جرب كل الاشكال اللي يمكن يسوقها العميل عشان تتأكد ان السيارة عندك تكون سليمة 100% وما فيها مشاكل. هذا كيك دور تيربو، تأكد ما في اي لاج او ان اي تفتفة او قطعة. الامور طيبة حاليا، ما تلتزم بالسرعة القانونية في الشارع قد ما تقدر، لكن هذا تيست درايف. طبعا كمبيوتر راكب هنا عشان نرجع ثاني مرة نفحص نتأكد من البيانات. إذا خزنت مشكلة أو شيء راح يبين، وإذا الأمور طيبة طيب نسلم الزبون إن شاء الله. الحين بعد الفحص والتجربة نرجع ثاني مرة
نفحص السيارة، نتأكد ان امورنا طيبة، فهي الحمد لله طيبة وراحت الكودات والامور ان شاء الله 100%. اتمنى الفيديو استفدتوا منه وعجبكم، واذا في عندكم اي اسئلة او مقترحات، وان شاء الله اكون قادر اني اساعدكم وارد عليكم ان شاء الله في التعليقات. والسلام ختام.